عايزك تثبت لها وتثبت للي بيتفرج عليا دلوقتي ان انت موجود. بس مش لعبه معاك تاني. كويس ان انا خلفت. عايزك تتخيلي معايا ان ده المطبخ بتاعك. حلو، مش انت شايف قد الدنيا؟ أيوة. ماشي. انا عايزك بقى تتخيلي ان ده المطبخ بتاعك ودي المكونات، وعايزك تكوني ساندوتش كده في الطبق على اساس ان الساندوتش بتاعك اللي انت هتاكليه بالورق. وانت هتحوله لي؟ هنشوف يعني. هتحوله؟ هنشوف بس اعملي اللي انت عاوزاه يعني ماشي. براحتك. يلا بينا. يلا بينا. طبعا احنا هنبدا بدي. طبعا صح؟ شاطر، عشان برافو. أيوه. عشان ايه بس الناس تبقى عارفه. وبعدين هنحط دي. ده خليك انت اللي تعمله. اوكي ماشي براحتك اهو. يلا. ايوه وبعدين تحب البصل؟ براحتك. نحط بصل. نحط بصل ماشي. يلا بينا. اوكي 1 2 3. حلوين 3. براحتك ماشي. اللي انت عاوزاه. انا بعدين هنحط برجر. أهم هنعمله دبل. كمان هتعرف تعمليه ده دبل؟ انت هنعمله دبل. ماشي أهو. اوكي. وبعدين هحط تشيز. امريكان تشيز اهي، ما اعرفش هسيحها ازاي بس هنشوف. يعني الباقي هيبقى عادي. ماشي. هحط 2 اصعب. 2 من ناحيتين. جميل جدا. أوكي. ماشي. ايه تاني؟ وبعدين نحط برجر تاني. اوكي. وكان كده. هو انت حطيتي من ده ولا انت مش بتحبيه ده ولا ايه؟ حطيناه تحت. بتحبي اصلا؟ حطينا. بتحبيه؟ ايوه بس ده اخضر. ايوه. انا بقى عايزك تطلعه لي احمر. احمر ازاي؟ لا توجه، ما هو ده بقى خاص كابيتشو عادي. ده ما هو الاخضر. مش طابع انا. طب خلاص ماشي، انا هقول للشيف. هقول للشيف بتاعي انا. تقول لي الشيف بتاعك؟ اه انت عندك شيف؟ هتشوفيه دلوقتي. وبعدين هنحط طماطم. طماطم كام واحده؟ 3 3 طماطم برضو ماشي اوكي. وبعدين هنحط تشيز تاني. تشيز تاني. جميل. وبعدين هنحط خس تاني تاني عشان يصعب عليك بقى يبقى احمر. اللي هو برضو ماليش عايزاه، دعوة. هي عايزاه لونه احمر. انت يا طبعه جماعة. هو طبعه اخضر، انا طيب. عايزاه لونه احمر لا توجه. هتزودي حاجه تانية؟ مش عايزه تشيكن؟ لا تشيكن ايه بقى؟ طيب خلاص. احنا عاملين برجر بقى، احنا ماشي. هنعك. مش عايزه فراخ يا جماعه، عايزه لحمه برجر. وبعدين تمام. هنحط ده أنا كده خلصت كده احنا الساندوتش بتاعي. فاهمين. طيب بصي بقى، تعالي كده. تعالي بصي. انا الاكل ده مش هينفع اسيبه بره الثلاجه. بره الثلاجه. لازم هنحطه في الثلاجه، نرجعه في تعالي الثلاجه. كده. يلا بينا. حط بس نرجع كده. البرجر مكانه، بس ده في الفريزر بقى عشان ما يبص. ماشي. واحط معاه بقى التشيكن فوق جميل. بعض عشان ايه؟ عشان نبقى بوظنا الدنيا. لا ما تقلقيش، طالما ورق مش هيحصل له حاجه. لا ما هو ما ينفعش. هي بس كل الفكره ان احنا هنحط دول كده. الشيف ايوه بتاعك شغال بورق، ده مش صح؟ لا يلا. بس اهم حاجه هتاكليه بعد ما اجيبه لك. اوكي. خليه كده. بس حلو ان انت ما جبتش كاتشب والحاجات دي، ما بحبهاش. طب كويس. ماشي. بصي بقى، دي فاضيه ولا فيها حاجه؟ فاضيه، ما فيهاش حاجه صح؟ طيب بص، كل اللي انا هعمله ان انا هغطي الورق اللي انت عملتيه ده. خليه هنا كده. المفروض بقى انا هيطلع لي فرخه؟ لا فرخه ايه، استني بس. انت دلوقتي مش مصدقه وعماله تتريق عليا ان مفيش شيف وده وهم وان انا بالف، صح؟ انا قبل ما الشيف يمشي انا هثبت لك ان هو موجود معانا هنا دلوقتي. طب ممكن يجي يشتغل معايا من غير ما حد يشوفه؟ لو قدرتي على اللي هو هيعمله دلوقتي هتجيبوه يشتغل معايا؟ اوكي. طب طيب. لو عايزه اخفي حد؟ احنا تعالي على اللي انا هعمله دلوقتي. بصي بقى، عايزين حاجه نثبت لك فيها. ممكن تجيبي لي السكريه دي بتاعت السكر دي؟ ايوه. هيضربونا هنا. لا عادي. هي دي ايه؟ ماشي ازاز. لا دي مش ازاز. عايز تعمل ايه؟ هي حاجه كده خامتها خامتها. لا ده شبه الازاز. الكيسه صح؟ تمام. حلوه. بصي هتكسرها؟ لا بص، انا هخليها هنا قدامي عينينا. سيبيها خلي بالك. لا ما تخافيش بس ارجعي كده شويه ولورا. حلوه. بصي بقى، انا عشان اثبت لك ان الشيف موجود معانا هنا، هو المفروض ان احنا على ما جبنا دي المفروض ان هو خلص الساندوتش، بس انا قبل ما يمشي هطلب منه، هقول له هو خلص الساندوتش خلاص؟ قبل ما تمشي يا ريت تثبت لها وتثبت لكل اللي بيتفرج على الفيديو دلوقتي ان انت موجود. ركزي عليها كده. ايه ده؟ بصي عمل فيها ايه؟ ايه ده؟ هي دي بتاعتنا؟ بتاعتك ولا بتاعتهم؟ اتكسرت. بتاعتنا ولا بتاعتكم؟ بتاعت مين؟ بتاعت المكان. حاجه يضربونا. لا ما تخافيش بس اتكسرت خالص. اتأكدت ان هو موجود؟ انا شفت الخضه. اتأكدت ان هو موجود؟ اهلا يا شيف. بص عشان بقى اثبت لك ان انا لا مش بقول اي كلام. بص هعمل كده، هتلاقي الساندوتش جه. ظهر قدامك اهو حقيقي على فكره. مش لا ويت. ونفس اللي انت قلتيه. وجاب الخس الاحمر اهو.
زي ما انت قلت. ايه ده؟ لسه نشوف اللايرز بتاعتي اللي انا حطيتها. شوف ايه ده؟ اتنين. ايه الشيف ده؟ ده شاطر جدا يا جماعه. ايه ده يا جماعه؟ انا استحيل ادوقه. ليه؟ عفريت اللي عامله. لا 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 ادوقه لا. ليه؟ كليه هيعجبك. لا اكل ايه؟ لا كله انت. لا لازم العفريت تاكليه، انا بتاعك هعمله لك انت. وصاحبك تاكلوا انتوا بتاكلوا مع بعض، شكلكم دي مشكلتكم. خد يا حبيبي العفريت بتاعك. ليه بس استني. ايه ده؟ ماشي. بجد؟ بجد صدقيني ده حقيقي، مش فيك مثلا ولا. لا ما بس هو انا نفس شايفه انه نفس اللي انت قايلاه، حتى السمسم ولحمه، وسخن. وده لحمه وسمسم. سخن صح؟ اوه ده لسه ايه؟ ايه ده؟ عمرك عملت ساندوتش اسرع من كده؟ لا. صعب ها؟ اوكي. طب انت عملت ايه؟ هم هيقولوا لك انا عملت ايه. اللي عجبه بقى الفيديو يعمل لايك وشير والحاجات الحلوه دي، ويقول لنا رايه في الكومنتات، عشان خاطر هختار اكتر واحد بيعمل شير ولايكات ومتابعني، وهبعت له السندوتش ده لحد البيت. لا عشان أنا مش بلاش عايز ما تاكله. تاكلوش، انتوا عفريت. اوكي يلا، ما تنسوش بقى اللايك والشير والحاجات الحلوه دي، واستنوني فيديوهات جايه هتجننكم. صح؟ يعني هنشوف. اوكي يلا، شكرا، بحبكم. سلام.